وفي الشأن أو من الشأن المحلي إلى أزمة المهاجرين التي تشغل العالم أجمع، ودائما هناك جهود لمحاولة الوصول لحلول. من صحيفة الاندبندنت البريطانية نقرأ: بريطانيا مطالبة ببذل المزيد من الجهد لمواجهة أزمة المهاجرين في البحر المتوسط. تنتقد صحيفة الاندبندنت الحكومة البريطانية برئاسة تريزا ماي قائلة إنها لم تبذل أي جهد إضافي لوقف القتلى نتيجة غرق المهاجرين على ضفاف السواحل الجنوبية لقارة أوروبا أثناء محاولتهم عبور البحر. تضيف أن المطالبات التي تقدمت بها الجمعيات المعنية بحقوق المهاجرين لم تلقى أي آذان مصغية من الحكومة التي بذلت جهدها فقط لتجنب هذه الدعوات. وتقول الصحيفة: اليوم نقدم كلمات تتطلب رد فعل جدي وجهتها منظمة أكسل جرافمان الألمانية لحكومات أوروبا، متهمة هذه الحكومات بالاسترخاء ومشاهدة المهاجرين وهم يموتون غرقا في البحر المتوسط فقط، لأن هذه الحكومات لا ترغب في وضع أسس قانونية توفر لهؤلاء المهاجرين ممرا آمنا، كما أنها حتى لا توفر الحد الأدنى المتعارف عليه دوليا لعمليات الإنقاذ البحري. تؤكد الصحيفة أن العام الحالي شهد غرق 2400 رجل وامرأة وطفل في مياه البحر الأبيض المتوسط، بينهم 13 جثة عثر عليها في قارب مكدس بالمهاجرين منذ أيام. تقول الصحيفة إن أوروبا اعتادت على التصدي لمثل هذه الحالات، ولكن على الرغم من ذلك فحكومات أوروبا تقف موقفا سلبيا لأنها لا تملك الرغبة السياسية في وقف هذه المأساة. وتختم الصحيفة مؤكدة أن أزمة المهاجرين على سواحل أوروبا الجنوبية هي إحدى أكبر المآسي الإنسانية في عصرنا، مشيرة إلى أن بريطانيا تتحمل مسؤولية أخلاقية ويجب بذل الجهد لوقف هذه الكارثة سواء كانت بريطانيا أو في الاتحاد الأوروبي أو خرجت منه، لأن البريطانيين بشر ويتشاركون في الصفة مع بقية شعوب العالم.